بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا حافظ يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام. برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا رب يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب قل هو الله أحد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيد لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا الله
يا الله يا الله يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رب يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب قل هو الله أحد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيد لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز